بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وفي احسن حال. النهارده زي ما احنا كده جايين كده زي ما انتم شايفين الوضع اللي موجود ايه. احنا جايبين دوره فراخ يا حبايب قلبي، دوره فراخ بيضه. قلت اعملها معاكم من الاول كده ونبدا تاني في تربيه الطيور زي ما ناس كتير طلبت مني. وانا طبعا الفتره بتاعت الشتاء دي كلها والجو البرد الايام اللي فاتت انا بخاف اجيب طيور يا حبايبي لا تموت مني وما يهوش ذنبها بصراحه. فاحنا انا جبت فراخ بيضه، مش انا طبعا، يعني جوزي اللي راح جابها وجه. فقعدت احتايل عليه فتره كبيره علشان يجيبها، قال لما الجو يدفى، فاليومين دول كلهم كان الجو دفى الحمد لله. فهو راح جاب بقى ايه فراخ. جايب لنا الفرخ بكام والله ما اعرف. جايب الفرخ بكام؟ 10 ونص. جايب الفرخ ب10 جنيه ونص. يعني الفراخ غلت طبعا، هو لما يكون الجو دافي الفراخ بتغلى علشان الناس بتبقى تسحب منها كتير. فاحنا جايبينها بقى علشان خاطر رمضان، ولو جت قبل رمضان ممكن نجيب دورة تانية معاكم برضو. فاحنا هنسمي الله ونبدأ ونشوف انا عملت لهم ايه علشان تستقبلي الفراخ بتاعتك وتبقى حلوة معاكي وتديكي نتيجة حلوة. هنسمي الله وتعالوا حبايبي اشوف انا اقول لكم انا عملت فيها ايه. طبعا زي ما انتم شايفين دي بوكسه هي زي ما انتم شايفين، او اسمها سرندايه او اي حاجه او كرتونه على فكره. اهم حاجه التحضين بتاع الفراخ. في اول ما تجيبي الفراخ بتاعتك التحضين يعني زي ما تكون عيل مولود كده وتحطه في حضانه، لازم أن يكون في مكان دافي، لازم أن يكون في مكان كويس علشان خاطر الجو برد. البوكس او السرندايه زي ما انتم شايفين اهي يا حبايبي، احنا نضفناها كويس جدا وافرشتها بقى ايه شكاير من دي كده، عندك قش عندك اي حاجه، بس احنا حطينا الشكاير دي وجايبين لها نشاره. النشاره حلوه جدا للفراخ احسن من التبن، بس لو ما عندكيش الا تبن حط منه. إيه نصيحه مني ما تحطيش تحتها قماش. يعني الناس بشوف ناس كتير بتربي الفراخ البيضه ديت وتحط تحتها قماش، يا جماعه ما بتبقاش حلوه والفراخ بتاكل. ومثلا لو عملت الحمام بتاعها ولا كده فبتبقى الارضيه بتاعتهم مبلوله، فالفراخ بتاخد منك برد وبيجيلها اكسيديا وما بتبقاش حلوه. فانضف حاجه يعني انضف وافضل حاجه تحط يا اما شكاير يا اما شكاير من اللي هي الخيش اللي زي دي يا حبايبي. شكاير خيش زي ده كده اللي هي زي شكاير البطاطس اهي. شكاير خيش زي دي كده اهي، او شكاير زي دي كده اللي هي بتاعه الرز او بتاعه الدقيق اللي هي بتبقى في الافراد. بنفردها اهوت، فرشتها زي ما انتم شايفين وحطيت بقى ايه النشاره اهو. والفراخ بسم الله ما شاء الله اهي، الفرخه اهو بسم الله ما شاء الله زي الفل. والمعمل اللي احنا بنجيب منه حلو جدا وفراخه جميله والله. كنت عايزه اصور لكم فيه بس المره الجايه ان شاء الله، لان ايه ما حصلش نصيب، جوزي راح جابهم لوحده وجه وما قاليش ان هو رايح يجيب فراخ اهو. الفراخ نوعها حلو جدا وانا مجرباها من المعمل ده، حلو قوي حبايبي. هي دلوقتي انا جايباها بقالها يوم. عملنا لها ايه بقى؟ طبعا احنا جايبين العلف بتاعها اهو. النوعيه بتاعت العلف اهي، علف كده بيبقى عامل زي لسان العصفور اهو. دي طبعا 20 يوم باكلهم من العلف ده، وبعد كده بنبدا نغير لهم العلف تاني. بس انا بقول لكم على اللي احنا عملناه لهم الاول. طبعا انا عندي بقى ايه العلافه بتاعتي زي ديت اهي. انا هعمل لكم على الارض افضل علشان ايه تشوفوا. العلافه اهي يا حبايبي بنحط فيها العلف. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. بقى الوقع ده كله هيتلم، وبتحط لهم العلف على حاجه عاليه. اوعي تخلي العلف على حاجه واطيه، يعني العلف حطي طوبه او حطي بلاطه او اي حاجه تعللك العلف. يعني دي كده ما تنفعش على فكره، يعني البلاطه ديت ما تنفعش ليه واطيه اهي. دي كده اهي تبقى عاليه علشان الفراخ. لازما العلف بتاع الفراخ يكون عالي. هتقولي ايه ماز بقى ان انت العلف هتحطيه عليه؟ يا جماعه حتى الفرخ يجي ياكل بتبقى رقبته مرفوعه، العلف ما يردش تاني منه ويرجعه، لا العلف الفرخ ياكل والعلف ينزل في معدته كويس، ما يرجعش تاني يبقى زوره واطي كده وهو بياكل العلف يقع. معايا هنا ايه تاني برضو؟ معايا هنا الميه. هحط على الميه هنا معلقه سكر اهي. هي ميه عاديه خالص، والفراخ بتاعتي انا ما بديهاش اي ادويه نهائي. طول ما الفراخ عندي كويسه وحلوه ما بحطلهاش اي ادويه. ليه؟ الحاجه اما تكون متربيه طبيعي كده احسن. هتقولي فايده السكر ايه؟ السكر فايدته بيفتح الشهيه بتاعه الفرخه، وزي تحصينه برضو لها مش وحش. وبيحب يشرب من الميه، ياكل ويشرب ميه الفرخ يكبر معاك ويبقى زي الفل كده حبايب قلبي اهي. هحط بقى الميه للفراخ، وكمان انا حاطه لهم لنده زي ما انتم شايفين اهو. اللنده بتاعتهم لازم تكون لنده حمراء، ما تكونش لنده بيضاء. لنده حمراء من اللي بتدفي لان الجو برد. اما في الصيف بحط لها لنده عادي اللي هي البيضه بتنور بس.
يبقى كده احنا عملنا الفراخ اهوت وحطينا لها النشاره، ولازم يكون مكانهم ناشف، ما يكونش تحتهم ميه، لازم يكون مكانهم ناشف. والعلف حطيناه وبيشربوا الميه اهي. يبقى كده الفراخ، ونبدا بقى ايه نقفل عليهم. بسم الله. ونعمل لهم زي تحضير كده اهو، شوفوا بنغطي عليهم خالص من اي هواء واي برد. انا بفضل حطهم في البوكسه ديت او في كرتونه لمده 10 ايام لحد ما الفرخ بس يجمد كده وياخد ان هو يحافظ على نفسه لما تحطه على الارض. ونوع العلف اللي انا باكله لهم برده يا حبايبي عشان لو حد سأل اهو، نوع العلف اهو بادي، علف بلادي. ده هو انا بجيبه بقى تركيز 21% وتركيز 23%. طبعا هو العلف له مراحل تغيير. يبقى كده الفراخ بتاعتنا عملناها وجهزناها وقفلناها. بعد كده هنطلع بقى يا حبايب قلبي هنعمل ايه مع بعض؟ هنعمل مع بعض مربى، وهنعمل باميه حلوه كده. يا رب الفيديو النهارده يعجبكم. تعالوا يا حبايبي لما نعمل المربى بتاعتنا ونشوف طريقه الباميه الارداحي من غير لحمه ومن غير اي حاجه خالص. يا رب تعجبكم والفيديو يعجبكم. طبعا يا حبايبي احنا طلعنا من عند الفراخ، وطبعا الفراخ في الفتره ديت بناكلها علف تركيز 23%. تركيز العلف بتاعت الفراخ في الفتره ديت من عمر يوم ل10 ايام مثلا او 15 يوم زي ما هتغير العلف بيبقى تركيز 23%. طبعا احنا هنعمل مربى الجزر، احنا بنحبها جدا جدا، وطبعا الجزر موجود كتير في السوق دلوقتي ومش مكلف وسهله جدا وهتديلك نتيجه حلوه قوي. دولت 2 كيلو جزر، انا قشرتهم وغسلتهم وبشرتهم بالمبشره، بس انا سبت الاتنين دول عشان اعملهم معاكم تمام. ومعايا كمان ايه، معايا هنا قرنفل، ومعايا قشر يوستفندي اهو، ومعايا الاتنين كيلو جزر هحط عليهم كيلو سكر تمام. والباميه انا هعملها معاكم برضو ارديح. هتقولي يا زاهيه انت ماسكانه الاسبوع ده كله كده كده من غير لحمه. يا جماعه انا حبيت اوريكم العيشه بتاعتنا العاديه. يعني انا لما كنت بنزل قبل كده وصفات لحمه او فراخ او كفته وحاجات زي ديت، انا الحاجات دي ببقى مسجلاها عندي. الناس مفكره ان انا كنت بعمل الاكل ده كل يوم، لا انا حبيت اوريكم الاسبوع ده كله. اليوم انا بمشي الاسبوع بتاعنا ازاي، يوم لحمه يوم فراخ يوم سمك. وطول الاسبوع ده كله انا ما نزلتلكوش لحمه خالص ولا فراخ خالص من نهار الحمام وذكر البط لو تلاحظوا يعني. فانا حبيت اوريكم اسبوعنا او ايامنا العاديه ماشيه ازاي، وبنحمد ربنا عليها واحنا في نعمه يا جماعه، واقل من كده راضيين بصراحه. انا هبشر بقى الجزر بالمبشره بالجهه ديت، مش بالجهه الناعمه، الجهه اللي احنا بنبشر بها البط اهو. هبشر بقى الجزرتين دولت كده، وبعد كده هنرجع نحط بقيه المكونات بتاعه المربى بتاعتنا ونشوف هنعملها ازاي. خلاص انا خلصت بشر الجزرتين. هحط بقى الكيلو السكر على كل كيلو على كل كيلو جزر نص كيلو سكر اهو. وبرضه هحط القشر بتاع الاستفندي، وهحط القرنفل، واخدها بقى ايه احطها على النار. انت ممكن برضو تحطوا السكر وتسيبيها لحد ما تنزل الميه اللي فيها خالص وبعد كده تحطها على النار، بس هي كده كده النتيجه هتبقى واحده. فعلشان بس ما ناخدش وقت انا هحطها على النار دلوقتي، وهي هتنزل ميتها وهتنزل حاجتها وتبقى تمام وزي الفل. وطبعا احنا معانا يا اما عصره ليمونه يا ملح ليمون، دي في مرحله اخيره هوريها لكم نحطها ازاي. وجربوا مربى الجزر دي تحفه حبايبي بصراحه، احنا ولادي بتحبها يمكن عن اي نوع تاني. تعالوا بقى اما نحطها على النار. خلاص حطيتها على البوتاجاز يا حبايبي على العين الكبيره لحد ما تنزل الميه بتاعتها خالص، وبعد كده بنهدي عليها النار. انا معايا ايه تاني بقى؟ طبعا انا هعمل الباميه طبعا، بس عندي اكل تاني يعني. انا عندي رز وعندي سمك برضو يعني، وهحمر بطاطس ده تكمله يعني للغدا بتاعي. يعني كان اكل بايت نكمل باليوم النهارده مش هيقول لا. يعني الاكل بصراحه الدنيا عادت غاليه وكده، فاللي عنده حاجه يستغلها يا جماعه، ما يرماش حاجه بصراحه. تعالوا بقى اما نعمل الباميه بتاعتنا ونشوف هنعملها ازاي. وبرده احنا بنعمل الباميه هنتابع برده المربى بتاعتنا. طبعا يا حبايبي انا حطيت المربى على العين الكبيره لحد ما نزلت الميه بتاعتها زي ما انتم شايفين اهو، والسكر بتاعنا داب. وده طبعا القرنفل الاسمر ده عشان ما حدش يقول ده حاجه، وده قشر اليوستفندي اهو. قشر اليوستفندي والقرنفل ده بيديله ريحه حلوه جدا. طبعا هي لها سوى يعني سوى معين كده هنوصل لها وهوريه لكم. هنسيبها بقى تستوى براحتها خالص اهي، ومش هنعلي النار عليها قوي عشان ما تتلسعش مننا، وكل شويه برضو ايه نقلب علشان ناخد بالنا منها. تعالوا بقى اما نعمل الباميه بتاعتنا. الباميه بتاعتنا لو لقيتوا لونها يعني مش اخضر قوي، لان الباميه دي نوعها
القرون الطويله اللي هي بتبقى الحمراء مش القصيره الخضراء. تعالوا بقى اما نشوف هنعملها ازاي. بصلايه كبيره زي ما انتم شايفين اهوت، وصفرتها لحد ما لونها اصفر خالص اهو، وحاطه لها زيت، ومعايا قرن فلفل اخضر ده حامي اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. هشوحه كله كده مع بعضه. طبعا نخلي بالنا برضو من المربى بتاعتها عشان ما تتحرقش مننا. طبعا معايا سنه توم صغيره. طبعا انا معايا توم تاني علشان هعمل الباميه بتاعتنا الطشه بتاعتها اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد كده هنزل بالطماطم، عصير الطماطم بتاعنا اهو. وبرده هحط لها معلقه صلصه صغيره. الباميه ديت يا حبايبي هناكلها بعيش مش هناكلها برز، ده غموس يعني اهي. هحط لها بقى رشه سكر عشان الصلصه اهو. وهسيب بقى الصلصه بتاعتي دي تتسبك خالص. لازم التسبيكه بتاعت الباميه لازم نسبكها خالص. هسيبها تتسبك يا حبايبي، وبعد كده هننزل بالباميه بتاعتنا وهنشوف هنعمل الطشه بتاعتها ازاي. التسبيكه خلاص بتاعت الباميه استوت زي ما انتم شايفين اهي. هنزل بيها بالباميه اهو. طبعا زي ما قلت لكم الباميه ديت يا جماعه اللي هي بتبقى صوابع الست اللي هي الطويله اللي لونها احمر، فلما بتتخزن بتبقى نفس اللون ده كده، فما تقلقوش يعني، ما هياش من الصغيره اللي بتبقى مكببه دي اهو. معايا بقى ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. البهارات اللي انا هحطها، انا مش هحط بهارات كتيره ولا حاجه. حبه معلقه صغيره كده ايه، او نص معلقه صغيره كده كزبره، وكمان برضو نص معلقه صغيره كده كمون، وهحط لها ملح. وطبعا انا مش هحط لها شطه لان انا حاطه فيها قرن فلفل حراق في البدايه خالص مع البصل، وهسيبها بس مع نفسها كده شويه. ومعايا كمان عصير ليمونه او نص ليمونه اهو. بسم الله بسم الله. دي حلوه جدا يا جماعه، بناكلها بعيش مع غموس كده، حلوه قوي. لازم البذره دي تزهقنا يعني ولا ايه اهو. تمام. ظبطي ملحها بقى، ونزودها حبه ميه صغيرين خالص بس اما تاخد لها بس تشويحه مع الصلصه بتاعتها. انا راح اعمل دلوقتي الطشه بتاعت الباميه. معايا هنا توم 5 6 فصوص ثوم دقهم زي ما انتم شايفين كده، وحبه زيت ومعلقه كزبره ناشفه اهو، زي الطشه بتاعت الملوخيه بالظبط. بتدي لها ريحه في منتهى الجمال. عايزه بقى تحط في الباميه دي لحمه تبقى 10 على 10. زي ما انا قايله لكم بقى ايه، الاسبوع ده كله اردوحي. حبيبتي واحده سالتني قالت لي يعني ايه اردوحي يا زي، يعني من غير لحمه ولا فراخ ولا سمك، بس الاكل كده لوحده بس. والله يا جماعه وبيبقى حلو جدا وبيفتح النفس ونعمه من عند ربنا وبنحمد ربنا. طبعا الباميه بتاعتي جايه بقى اهو مطشه عليها الطشه اهي، الحركات فيها تكات اهي. الباميه بتاعتي اهي بسم الله ما شاء الله زي الفل. الباميه بقى هتخلص وبعد كده هوريها لكم، وكمان المربى بتاعتي برضو على النار. يا رب الفيديو النهارده يكون سهل. بالله عليكم اللي يشوف الفيديو وصلتوا معايا لحد هنا ما ينساش يحط لي اللايك يا حبايب قلبي زعل كده. حبايبي الغداء بتاعنا اهوت. دي الباميه اللي انا عاملاها اهيت، حلوه جدا وريحتها في منتهى الجمال. وطبعا عاملين سلطه ومعانا رز ومعانا برضو سمك، وعاملين بطاطس محمره، وبقى اللي عاوز حاجه يجيبها ياكلها. طبعا معانا خس زي ما انتم شايفين، ومعانا العيش. وكده الغداء بتاعنا فضل وعدل من ربنا، نحمد ربنا عليه. تعالوا بقى يا حبايبي اما نشوف المربى بتاعتنا عملت ايه، وبعد كده يبقى الفيديو بتاعنا خالص. المربى حبايبي استوت اهيت. وطبعا الحاجات السمراء اللي في المربى ديت القرنفل اللي احنا حاطينه. طبعا اهو لو انت عايزه تزودوا سكر زودي، بس انا ما بحبش السكر بتاعها كتير لان كنت مزوده السكر في مره وطلعت مقرمشه معايا، بس هي استوت وزي الفل اهي. معايا بقى ايه الماده الحافظه بتاعتها، معايا عصير ليمونه اهي
بسم الله الرحمن الرحيم. عشان لما تعيني المربى بتاعتك في التلاجة ما تبوظش مني اهو. نسيبها بقى ايه تاخد غلوتين مع عصير الليمون بتاعنا، ويبقى كده المربى بتاعتي خلصت. وبتسيبيها بقى ما تعبيهاش الا لما تكون بردت خالص. بتعبيها بقى في البرطمانات اللي انت هتعبيها فيها. طبعا انا مش هعبيها دلوقتي الا لما تبرد خالص اهو. يا رب الفيديو بتاعنا النهارده يعجبكم وينور رضاكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوناش في اللايك يا حبايبي.